السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مدونة حفصة رضوان التعليمية. إن شاء الله هناخد الجزء الثاني من درس استخدام الفيسبوك. البرنامج يقدم هذا المربع وهو يعني ماذا تريد أن تقول أو ماذا تريد أن تعرض على أصدقائك، حيث يتم من خلاله المشاركة بالآراء وبالأفكار، ويمكن الكتابة في هذا المربع مباشرة، أو ممكن النسخ من صفحة وورد واللصق في هذا المربع عن طريق الضغط كليك يمين بالماوس ثم اختيار لصق. نجد أن لصق هنا تكون نشرة لو أن هناك موضوع معين أو كتابات معينة نسخت في الحافظة البرنامج. كما يمكن أيضا أن نشارك بصورة نقوم برفعها للموقع، هكذا مثلا بالضغط على الصورة، تحميل الصورة أو التقاط صورة لو كانت توجد كاميرا ويب في الموصولة بالجهاز، أو إنشاء ألبوم لو هنشئ ألبوم خاص بي جديد. طبعا تحميل الصورة بتظهر نافذة تصفح جهاز الكمبيوتر الخاص بك لإدراج صورة من الصور. نجد هذه النافذة وهي نافذة التصفح في جهاز الكمبيوتر، حيث يمكن أن نستعرض جهاز الكمبيوتر ماي ريسنت دوكومنت المستندات الأخيرة، والديسكتوب سطح المكتب، وماي دوكومنت المستندات، وماي كمبيوتر، وماي نتورك. كما يمكن أيضا الضغط على هذا السهم لكي نستعرض كل جهاز الكمبيوتر واختيار صورة منه. فمثلا الضغط على الاف مثلا هنا، ثم الضغط مثلا على فولدر الفوتوشوب لاستخراج صورة، مثلا صورة مثل هذه الصورة. ثم يقوم البرنامج بتحميل هذه الموقع بتحميل هذه الصورة والمشاركة بها لكي تظهر في الصفحة الرئيسية. ويمكن كتابة تعليق مثلا قل شيئا أو شيئا عن هذه الصورة. ثم نضغط على المشاركة. نجد الصورة قد أدرجت في الموقع، ويعلو هذه الصورة الكتابات التي كتبناها عن هذه الصورة. ولعرض هذه الصورة في ملء الشاشة نضغط عليها بزر الماوس الأيسر فيتم عرض هذه الصورة بشكل كامل. ولعرض الصور الأخرى نضغط أيضا أو نضغط يمكن الضغط على نيكست التالي أو بريفيوس السابق لعرض الصور الأخرى، أو إغلاق طريقة العرض هذه. يمكن إزالة هذا المنشور بعد أن يتم تحميله على البرنامج. في أي لحظة يمكن أن نزيل هذا المنشور بالضغط على هذه العلامة وهي إزالة المنشور. يتم عرض رسالة التحذير هذه: هل أنت متأكد من أنك تريد حذف هذه الرسالة؟ نضغط إزالة المنشور ويتم حذف المنشور من على الصفحة الرئيسية. هكذا يتم أيضا تحميل رابط أو تحميل فيديو
بنفس طريقة تحميل الصورة هذه. كيف يمكننا إضافة أصدقاء أو البحث عن أصدقاء؟ نجد هنا الأصدقاء، والضغط على الأصدقاء هنا تظهر مجموعة الأصدقاء التي يقترحهم الموقع لصداقتك. فنجد مثلا هنا فنجد هنا البحث عن أصدقاء عن طريق الإيميل الذي تسجل عليه، فمثلا الياهو أو ويندوز لايف مسج أو سكاي بي أو بعض الوسائل المختلفة أو الإيميلات. ونجد هنا أيضا الأصدقاء المسجلين في البرنامج في الموقع، يقترح الموقع صداقتهم عليه. فلإضافة أي صديق نقوم بالتمرير عن طريق شريط التمرير هذا لعرض الأصدقاء هكذا مثلا، أو البكرة من لوحة المفاتيح من الماوس يتم عرض الصفحة. ولإضافة صديق من هؤلاء الأصدقاء نضغط على إضافة صديق، مثلا هذا الصديق، إضافة الصديق، ونضيف هذا الصديق إلى قائمة مجموعة مميزة مثلا، ثم إرسال الطلب. بإرسال الطلب عند الموافقة على هذا الطلب من هذا الصديق يتم ظهور هذا الصديق معك. هذا في الصفحة، هذا كله في الصفحة الشخصية ليك، الصفحة الشخصية الأصدقاء. في الأصدقاء، فبالنسبة للجروبات أو نجد المجموعات. في أي مجموعة نضغط عليها لعرض مجموعة الأصدقاء المشاركين في أخبار شطورة، جريدة أخبار شطورة مثلا. نجد الأصدقاء المشاركين في هذه المجموعة، ونجد هنا تعديل الإعدادات، نضغط عليها ونجد هنا إعلامي عند المنشورات التي أنا مسجل فيها فقط. وهو يتم إعلام الشخص هنا في الإشعارات لأن الشخص الفلاني قد نشر في جروب أخبار جريدة أخبار شطورة. ولكن يمكن اختيار الإعلام بالمنشورات التي أنا مسجل فيها فقط، أو الإعلام بالمنشورات التي يوجد بها صديق لي، أو الإعلام بالمنشورات التي أنا عضو فيها، منشورات الأعضاء، أو الإعلام بمنشورات أو تعليقات الأعضاء. يفضل اختيار المنشورات التي أنا مسجل بها، وذلك حتى لا نحصل على العديد من النوتيفيكيشن أو الإشعارات التي لا نريدها. كما يوجد هنا أيضا إشعارات بالبريد الإلكتروني، وهو إرسال رسائل إلى بريدك الإلكتروني التي تبين لك هذه الإشعارات. وهذا الاختيار بصراحة مزعج جدا، فلذلك يعني يفضل إزالته. إظهار هذه المجموعة في خيارات التنقل في الصفحة الرئيسية حسب ما تحتاج دائما أو أحيانا أو نيفر أبدا. إرسال رسائل دردشة إلى المجموعة حسب ما تريد برضه أيضا. ثم حفظ هذه الإعدادات. تظهر في هذا الجروب مجموعة الأصدقاء، عدد الأعضاء 174. مشاهدة الكل، لو أنك تريد أن تشاهد كل أعضاء هذا الجروب تضغط على مشاهدة الكل.
الدردشة مع المجموعة، لو أنك تريد أن تعمل دردشة أو شات مع هذه المجموعة وإضافة أصدقاء إلى المجموعة أو مغادرة هذه المجموعة، لو أنك تريد أن تعمل ريموف أو ترك أو مغادرة لهذه المجموعة، فتضغط على هذا الرابط. مثلا بالضغط على هذا الرابط تظهر مربع الحوار هذا الذي يسألك هل تريد بالتأكيد مغادرة هذه المجموعة أم لا. فإذا أردت المغادرة بالفعل تضغط مغادرة المجموعة أو إلغاء الأمر. نكمل إن شاء الله في الجزء الثالث باقي استخدامات الفيسبوك. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.